وهذاك الجدرمي اللي معايا حتى هو طلع، قال لي فين طالع انت؟ قال لي الفطور. قال لي صافي انا غادي نجيب الفطور بلا ما تجيبه. قال لي وصافي انا غادي نطلع للدار ونجي. طلع هذاك الجدرمي جاب سلو معاه، جاب واحد البواطه فيها سلو، حطات داكشي. قال لي غير سلو، راه عزيز عليا ضروري سلو. قال لي وسلو انا راه ما جبتوش تماك. صافي هدا معاه سلو، مشينا شدينا الطريق. كنت انا راكب اللور لحقاش انا هو le plus jeune فيهم. كان داك الجدرمي كان راكب القدام، وكان داك الشاف اللي هو رئيس الدورية وكان قديم علينا هو اللي سايق. غاديين حتى وصلنا، لقينا بالفعل الكسيده، درنا المعاينة ديالنا. ملي كملنا المعاينة ديالنا ساليناها، بدا كيودن المغرب. المهم صبرنا حتى كملنا المعاينه، تخوينا الطريق حتى ردينا الحالة ديال الطريق الى ما كانت عليه. ولات الطريق مسرحه، ولات la circulation مسرحه، الكاميونات ال dépannage اللي غادي يمشي لا سميتو للسبيطار باش يتلقى العلاجات مشى. المهم خدمتنا كاملة ساليناها. ملي ساليناها زدنا شي شويه، تقريبا شي كيلومتر ولا واحد البلاصة واحد الوسعه، وقفنا تمايا على اساس نفطروا لحقاش كان ودن وباقا لنا تقريبا 70 كيلومتر لسلوان باش غادي نرجعوا. هبط داك الشاف داك الفطير اللي كان عنده، نزلنا من الطوموبيل ديال ال service، كل واحد اللي بغى يكب اتاي، كانت القهوه، كان المسمن، كان المخمار. المهم كل واحد كياكل داكشي علاش قد. المهم كلينا. واحد الوقيته نزل داك الجدرمي، نزل داك سلو، قال لي هكا خويا دريس تاكل سلو؟ قلت لي لا، ما كناكل سلو، انا بطبيعتي ما كناكلش السلو. قال لي راه سلو ديال الوالده، راه صيفطاتو لي الوالده. الا ما قلت لي لا لا، ما ناكلش السلو، ما كناكلش السلو، ما عنديش معاه. عطى لذاك الشاف، قال لي راه ناكل صندوق، واش ديال الوالده؟ قال لي ديال الوالده. قال لي راه ندوقو. ضرب واحد جوج معالق حيدوا ليه. قال لي مالك اصاحبي جيعان؟ انا كليت جوج معالق انت. قال لي يا صاحبي راه بغينا ندوزو به رمضان، انت غتضرب لنا هذا الشيء كامل، ضربوا لنا دابا، راه كنهز غير شوية بشويه، مالك الشاف؟ دادا ما خلاش يدير اكثر من بجوج معالق. وانا جاتني كنتفرج في داك الشيء، جاني داك الشيء ماشي هو هذاك، او غادي يكبر عليه سلو، ما يمكنش. المهم ما بغاش يخليه، وجمع هذيك البواطه، كانت في بلاستيكه، ودارها في واحد الميكا ودارها في ال cartable ديالو. كلا الاخر جوج معالق، انا ما كليتش. المهم سالينا الفطور ديالنا، تمينا غاديين، تمينا غاديين. ارى ليا اشنو كاين في داك السلو. هذاك ماشي سلو، انا ما عرفتوش وهذاك الشيف ما عرفوش. هذاك الشيء اللي كاين تما مع كاين بحال السلو المعجون. كاين الناس اللي كيعرفوا المعجون، راه كيتصاوب بالتقاوت وبسميتو. هذاك الشيف كان واحد المدينة معروفة بالمعجون، وكان في رمضان ديما كان تيستعملوه هو ديما مور الفطور راه كيستعملو. هذاك الشيء علاش ما بغاش يخلي داك الشاف ياكل اكثر من جوج معالق. شدني انا، قال لي شنو ما بغيتش نخليه، راه المعجون هذاك راه ماشي سلو، لحقاش كيتشابهوا ما تفرقش بيناتهم. المهم جايين، انا راه في راسي الاخر راه كلا المعجون هذاك، راه خلاص مولف كياكلو، اما الاخر ما في راسو حتى حاجه، ما مولفش كياكل داكشي. غاديين شادين الطريق، يلاه دازت شي نص ساعة ولا حنا جايين. واحد الوقيته كيبان لي داك الشاف كيتكى على ال volant، صافي ما بقاوش عنده العظام اللي وقفوه بحال هكا، ولا كيتكى على ال volant شي شويه، مرة مرة كيمسح فمو. واحد الوقيته هو يدور عندي، قال لي ما عرف اخويا شنو كليت ونشف ليا فمي. قلت ليه لا والو، ما كاين والو. قلت له راه تماره دابا والجري وهادي، واش شربتي الماء؟ قال لي شربت الماء. انا ما فراسيش انا واش داكشي اللي داير ليه. واحد الوقيته السيد صافي ولا متكي، ما بقوش عنده العظام. ولينا عاوتاني غاديين في الطريق، مرة مرة ما كاين حتى حاجه، كيفراني داك الشاف. قلت ليه الشاف اش كتفراني؟ قال لي راه كيبان لي شي حد قاطع الطريق. هو ما كاين حتى واحد، هذاك المصيبة اللي ضرب هو اللي دار ليه هذاك الوسواس. صافي قلت هذا غادي يقلبنا ولا. قلت ليه بلاتي نسوق لك. هو لقاها سبه، قال لي اجي تسوق اخويا، اجي اجي، انا ما بقيتش قاعد نسوق. سقت انا، زدنا وصلنا تما la brigade. صافي شد فيه داكشي، شد فيه داكشي. انا غير كنشوف فيه وكنضحك، وكينغزني الاخر تيقول لي عندك تقول لي شي حاجه، راه غيجري علينا بالحجر. المهم وصلنا حدا la brigade، لقينا l'adjudant كان فطر، الله يرحمه ويوسع عليه السوارات، والله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار. كان فطار وكان هبط مور الفطور، وقف قدام la brigade. حنا جينا بلاصينا، جينا بلاصينا. شكون اللي خصها يهضر مع l'adjudant ويقول ليه اشنو وقع في الكسيده، واش كان في الكسيده، الظروف والحيثيات والمخلفات ديال الحادثه؟ شكون اللي غادي يقولها؟ خص يقولها الشاف. حنا غا جدارميه، ما يمكنش حنا نتجاوزوا الشاف ونبداو نهضروا مع l'adjudant وشاف واحد قديم علينا كاين. المهم رجعنا اللور، هبطنا، هو هبط، قال لي l'adjudant الشاف شنو وقع في ديك الكسيده؟ قال لي سول هاد الجدارميه. هو صافي ما بقاش قدي يهضر، حط داك ال cartable مشي في حالته. عاد قال لي الاخر، قلت ليه صاحبي راه اش درتي ليه؟ راه هاد المصيبة هذا راه غادي يتسطى ولا. مشى في حالته داك الشيف. حتى الغد ليه في الصباح جا لقاني، كان باقي رمضان، جا لقاني جالس ويجي جلس حدايا. قال لي واش فراسك اخويا البارح ما عرفت شنو كليت، كنت غنموت. قلت ليه علاش؟ قال لي شتي ملي تفرقنا من هنا، ملي وصلنا لهنا. قلت له راه سولك لي جوج، انت كتقول لي سولهم، راه انت واش ما. قال لي ما عقلت على حتى حاجه، انا شنو وقع؟ قلت لي صافي راه عاودت ليها شنو وقع، وراه درت ال message، درت كلشي، راه نطيت كلشي الشيف. هذيك السيده، ديك الحادثه، انا اللي كنت درت المعاينه. قلت لها راه طرقت المسمار، راه كلشي بخير وعلى خير. قال لي واش البارح واش عرفتي شنو وقع لي؟ قال لي مشيت للدار، قال لي شدتني الطياره، شدتني. قال لي كانت تكا، قال لي كتبان لي البوله كدور. قال لي شي شوية كيبان لي بحال هزني شي واحد من رجليا ومعلقني. قال لي الليلة كاملة وانا كنرد. قال لي ما كليت ولا، كنت غنموت. ما بغيتش نقول ليه اش كاين، لحقاش في ديك الحالة غادي تقول ليه راه ما غاديش يصبر. ودازت عليها وتقريبا، باش تشوف التماره اللي دازت عليه وبقى الحر ديالها عنده، دازت عليها شي 6 شهور ولا، عاد قالها ليه داك الجدرمي. واحد النهار كنا جالسين، قال لي واش عقلتي نهار فلان فلاني، راه المعجون هذاك اللي ما خليتكش تاكل. عرفتي مع دازت ديك التماره اللي دازت عليه، هز الحجر وبقى تابعو تيشير عليه بالحجر.